السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. طبعا في درس النهاردة انا هقول لك على شوية حاجات كده لازم تمشي عليهم لو انت فاتح مشروع جديد وعايز تنجح فيه. طبعا الكلام اللي انا هقول لك عليه الكلام انا جربته عشان بدأت ان انا مثلا افتح مشروع دعاية واعلان ومشروع طباعة. طبعا قابلتني كذا حاجة كده وانا برضو هكلمكم عليها، عشان انت لو فاتح مثلا مشروع جديد وعايز تنجح فيه يا ريت تتجنب اللي انا هقول لك عليه، بس يا ريت يعني تسمعوا مني عشان ديت عن تجربة، والله عن تجربة. بس الكلام ده انا حبيت ان انا اقوله لكم عشان طبعا في ناس كتير بتبتدي في مشاريع جديدة وما بتبقاش عارفة ايه يعني ايه العواقب بتاعتها او المشاكل بتاعتها، واللي يقول لك ده انا هفتح يا عم واقفل ومش هكمل والكلام ده كله. لا، هي كلها ارزاق على ربنا، وفعلا انت لو انت بتسعى هتلاقي. لو انت بتسعى هتلاقي. انا واحد من الناس اول ما فتحت مشروع كنت خايف ان مثلا المشروع يفشل اخسر الكلام ده كله. ففي ناس كبيرة طبعا كلمتني قالت لي يا ابني اسعى وملكش دعوة بأي حاجة، ربنا هو الرزاق. طبعا ربنا هو اللي يرزقك والرزق كله على ربنا. بس في شوية حاجات كده، انت لو عايز تنجح في اي مشروع يا ريت تمشي على كلامي. اسمع مني او تسمع من غيري، برضو في ناس عاملة بص في فيديوهات كتير موت على الانترنت وبتعرفك برضو انت تعمل ايه عشان تمشي ايه صح وتنجح في مشروعك. طبعا انا هكلمك دلوقتي على مشروعي اللي هو ايه، مشروع الدعايه والاعلان. طبعا انا كنت عملت دراسه جدوى كامله لمشروع الدعايه والاعلان عشان اعرفك تعمل ايه وتجيب ايه، واللي انت يعني المكاتب اللي انت هتجيبها وكمبيوتر والكلام ده كله انا شرحته في ايه في دراسه الجدوى دي. طبعا الكلام ده مش مترتب بس على مشروع الدعايه والاعلان، لا، على اي مشروع. اول حاجه، الحاجه دي طبعا اساسيه، انت لو عملتها والله لا تنجح في مشروعك وتمشي مية مية. لما تيجي تفتح مشروع ما تفتحش مشروع يعني في البلد اللي انت فيها، مثلا ما تجيش مثلا انت من مدينة بنها ومثلا في منزل كذا تفتح في نفس بيتك تحت كده والناس كلها عارفينك والدنيا حلوة. مثلا هديك مثال يعني هقربها برضه عليكم كده عشان برضه ما صعبهاش عليكم. انا عن نفسي من قرية اسمها متعاصم من مدينة بنها. طبعا انا فاتح مشروع في القرية دي والناس كلها طبعا عارفين الحمد لله. بس انا لما فتحت بدأت بقى ان انا اشتغل واخد سمعة والكلام ده كله لحد ما اتشهرت. تمام. هنيجي دلوقتي على الخطوة المهمة. الخطوة ديت ايه بقى؟ مثلا طالما الناس عارفاني ومثلا ايه بقى فيها قريب وغريب واللي يجي يقول لك ده انا قريبك مش عارف من عند مين يعني في حاجات كتير كده هتحصل معاك. تمام. انت لو فتحت المشروع في بيتك، او المحل اللي انت فاتحه في بيتك او في المكان اللي الناس كلها عارفينك فيه، اول حاجه بقى ايه اللي يقول لك؟ والنبي ايه استنى عليا، دي الفلوس ده انا هجيبها يعني. بعد ما تعمل له الشغلانه وانت كلفت على الشغلانه دي قد كده، هو ما يعرفش اي حاجه ان انت مكلف عليها، لا يجي يقول لك استنى عليا ايه مثلا يومين ثلاثه. اليومين ثلاثه دول هيضربوا 3 سنين و4 سنين. واسالني انا عشان ايه، في ناس كتير قابلتني كده. وهتيجي تطالبهم بالفلوس دي هيقول لك منين؟ ده الدنيا بايظه والدنيا ومش عارف ايه والشغل ده. ادي كده ايه اول حاجه احنا عرفناها، انك ما تفتحش في البلد اللي انت فيها والناس اللي عارفينك فيها. لو عايز تنجح بقى تعمل ايه؟ هتروح بره يعني بلد جنبك او مدينه الكلام ده كله الناس مش عارفينك فيها الا قليل جدا، واحد مثلا معارف الكلام ده كله. لا بس هتاخد حقك. انت مثلا تقول له الحاجه دي بجنيه هيقول لك الجنيه هو الغريب كده بره. انت مثلا، انا مثلا لو رحت بنها ورحت جاي شاري حاجه او حولت على مطبعه بجيب شغل الكلام ده، اقدر ان انا اقول له مثلا هيبقى يتبقى او مثلا هبقى اجيب لك؟ لا، مش هتعرف تعمل الكلام ده عشان هو بياخد حقه وقتي. مثلا زي الدكتور بياخد حقه قبل ما يكشف على المريض. طبعا احنا كلنا عارفين الكلام ده. يبقى كده عرفنا انك ما تفتحش في المكان اللي الناس عارفينك فيه. هنيجي بقى على المشكلة اللي ممكن تقابلك تاني. المشكلة هي ايه بقى؟ انت مثلا فتحت المشروع والدنيا حلوة واتشهرت والشغل بيجيلك تمام وربنا يرزقك بإذن الله. طبعا انت لو عملت شغل مثلا ايه كارت فرح لواحد او اي حاجة بقى، اذا كان يافطة كروت، اديت له مثلا حاجة من عندك، طبعا كلفت جنيه. لو انت قلت له مثلا هات نص جنيه والنص التاني هتدفعه مثلا بعد ما تيجي تستلم الشغل، يا ريت تعمل كده. بس ايه، ما تسلموش الشغل لما تاخد فلوسك كلها. ليه بقى يا عم طه تاخد فلوسك كلها؟ انت لو اديته الحاجه ديت وهتبتدي ان انت تطالبه بالفلوس بعد ما هو خدها، يبقى حلني بقى والله الفلوس ما هتجيلك. ديت عن تجربه. احسن مثلا ايه، انا كنت واحد يعني انا واحد اهوت انا جربت المشاكل دي كلها.
كنت اجي اعمل الشغل للناس، وبدات ان انا ايه قعدت سنه واثنين وثلاثه والله على الحوار ده. قعدت اقول له ايه يا عم لا خلي دلوقتي لحد ما اخلص الشغل ومش عارف ايه، واجي اسلمه الشغل والدنيا حلوه ياخد الشغل ويمشي، وقفل تليفونه يا عم وخلاص كده بالسلامه. راحت فلوسك. راحت فلوس ازاي؟ خلاص يعني يعتبر كده راحت فلوسك. عشان انا لما مثلا بعمل الشغل للناس، وفي ناس كتير كده يعني كتير قوي كده، لما اجي اعمل لهم الشغل واسلمهم الشغل، يجي يقول لك ايه معلش يومين استنى عليا كده. بعد ما انا سلمت الشغل انا ما خدتش اصلا جنيه منه، ده الشغل ده مكلفني برضه. هتيجي بعد كده اليومين دول ضربوا بالصلاة على النبي سنة واثنين وثلاثة، وتيجي تقابله يروح جاي لافت لك وشه كده. ايه يا عم وانا مش عايزين نغلط يعني. هتيجي تقابله هتحس ان انت يعني بتشحت منه. تيجي تقول له مثلا انا عايز الفلوس، انا الفلوس ديت المفروض دي بتاعت ناس بتدفعها المطبعه، بتدفعها هنا حساب خامات، الكلام ده كله والله الزبون ما يعرف الكلام ده، ان احنا اصلا بنصرف على الحاجه ديت وبناخد نسبه بسيطه في يعني هو مكسبنا. لا ما يعرفش الكلام ده. هو مثلا انت قلت له 100 جنيه مثلا، هيقول لك يا عم ايه ده انت هتاخد 100 جنيه في شويه ورق. هو ما يعرفش اصلا ان شويه الورق دول غاليين اصلا، واحنا واخدين حاجه بسيطه. الحاجه البسيطه ديت سعر بقى، وقعدنا على الجهاز كمبيوتر وبنصمم واضاءه وحاجات كتير كده يعني انتوا عارفينها. هو ولا شايل هم الكلام ده كله. فانت تحاول يعني حاول بقدر الامكان تفتح اي مشروع وعايز تنجح فيه، ما تحاول يعني حاول ان انت تاخد حقك وقت كده، عشان ما تبقيش حاجه لحد ولا تقول لي ده انا خسرت وعملت والكلام ده كله. هنيجي بقى على المشكله اللي بعد دي. المشكله هي ايه؟ هي مش مشكله ولا حاجه. انت مثلا جبت بضاعة، مثلا انت جبت الورقة ديت مثلا بجنيه، تمام؟ جبتها من عند التاجر بجنيه، ورحت جاي حاططها في المحل عندك او في المطبعة عندك، وتبتدي دلوقتي انت تقول لنفسك ايه؟ طب انا هطلعها للزبون بكام؟ لا، انت هتطلعها للزبون بكام ديت بقى ترجع لك انت. انت اعمل حساب ان الورقة ديت عشان تجيبها صرفت مواصلات كذا، وتعبك، التعب اللي انت رحت فيه وجبته من مشوار بعيد والكلام ده كله انت بتعمل حسابه. وتعمل حساب ان الخامة اللي انت جبتها ديت لو جبتها مثلا بجنيه، شوف انت بقى طبعتها، زودت فيها حاجة مع مثلا المشوار اللي احنا اتكلمنا عليه، مع المشوار بتاعك مع التعب بتاعك الكلام ده كله، هتحط التكلفة بتاعة المكسب بتاعتك فيها. يعني مثلا هتحط حساب مشوارك مثلا ايه، بالتقدير كده انت ومزاجك يعني. مثلا انا في اليوم ده عطلت العطله دي حسابها كذا، الورقه اللي انا طبعتها ديت كلفت مثلا حبر كذا، الشغلانه اللي انا طبعتها يعني مثلا الشغل اللي انا طبعته ده بتكلفه تانية خالص. لازم تحط البنود دي كلها عشان تعرف مكسبك ايه. المكسب انا لما جيت في البدايه يعني عشان مثلا اقول مثلا الزبون دوت انا هديله الكارت ده بكام، ما كنتش بعرف احسبها، لحد ما سالت واحد واثنين وثلاثه لحد ما دلوني نفس الكلام اللي انا بقول لك عليه ده. قال لي شوف انت كلفت نفسك كام وحط مكسبك عليه. وفي ناس كتير زمايل ليا والله العظيم يعني، في ناس كتير ربنا يجازيهم خير وقفوا معايا وما بيخبيش المعلومه على حد. وانا عشان اعرف المعلومات ديت انا بحب برضه اعرف غيري. انت قدامي اهوت ممكن ما تعرفش الكلام ده، فانا برضه حبيت ان يعني اعتبرني اخوك وانا بقول لك الكلام ده. عايز تسمع مني والله العظيم لا تنجح في مشروعك. لو سمعت مني ده الكلام دوت ونفذته هتنجح في مشروعك، بدل ما تقضي سنين زيي. يعني انا عملت اقول لك بقى انا يعني قعدت قد ايه على بال ما فهمت الحوار ده كله. انا قعدت 5 6 سنين كده اقعد اخسر ولا انا واخد بالي. اخسر ليه بقى؟ ان انا ببقي فلوس بره واجي اعمل الشغل للناس ما اعرفش مكسبي كام، واديله الشغلانه كده يعتبر ببلاش. ويجي ما مثلا غيري واحد مثلا فتح مكتب زي يقول لي يا عم ده حرام عليك انت بتديله حاجه كده ببلاش، ده انت الخسران. ولا انا بسمعه خالص، وده طبعا فعلا هو كان كلامه صح، ان انا بديله حاجه ببلاش اجي انا احسبها في الاخر ما الاقيش مكسب ليا ولا اي حاجه طلعت لي خالص. انا حبيت ان انا اعرفك الكلام ده لنفسك. يعني حاول بقدر الامكان تفهم ايه اللي يقابلك عشان خاطر ما تخسرش، ما تبقاش فاتح المشروع بتاعك وانت بتخسر وحرام عليك صحتك والكلام ده كله. وكده يعني يعتبر في حاجات كتير جدا، بس عشان ما اطولش عليها يعني ما اطولش عليكم فيها، انا برضه هقولها لكم في فيديوهات جايه. اي حاجه بقى انا هحاول ان اكتبها كده عشان ما انساش، بس عشان برضه ما اطولش عليكم. بكده انا عرفتكم ايه الحاجات الاساسيه اللي انت ده ممكن تعملها عشان تنجح في مشروعك. وبكده هنكون خلصنا درس النهارده. ولو انت لسه جديد في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وطبعا في فيديوهات كتير في القناه موجوده عندي هتعلمك حاجات كتير جدا. وحتى لو انت اللي مش هتتعلم،
في مثلا اولادك، العيال الصغيره اللي هي لسه طالعه جديد بقى، اللي عايزه تتعلم الاكسل والوورد وبرنامج الفوتوشوب والتصميم والطباعه وتعليم الدعايه والاعلان. انا كل اللي انا بفهمه انا بقدمه في القناه دي. انا القناه ديت شامله حاجات كتير جدا، انا ما بقدمش حاجه واحده بس. انا كل اللي انا بقدمه في القناه ديت كل الحاجات ديت انا اعرفها، وانا بحب ان انا اقولها لغيري عشان برضو يتعلم. يعني عشان ايه؟ كل واحد عايز يشتغل برضو يعني وايه ويعرف. انا مش لاقي شغلانه الكلام ده كله، انت لو دخلت على قناتي هتتعلم كتير وهتلاقي في مكسب يعني كتير جدا. بس انت قبل ما تحقق المكسب ده انا بقول لك ازاي تنجح في مشروعك. انا حبيت ان انا اعمل الفيديو ده بس الناس كده كانت عايزه تعرف. في تعليقات كانت بتجيلي من ناس موجوده عندي في القناه، تقول لي انا فتحت مثلا مشروع ورحت جاي مصفي، كان واحد معايا وصفينا وبعدنا عن بعض، اعمل ايه في المكن اللي عندي واعمل ايه في المستلزمات اللي عندي دي؟ يعني اكمل في مشروعي ولا ابيعها والكلام ده كله؟ لا، انت لو فتحت مشروع وفاهم فيه يا ريت تكمل فيه، هتنجح وباذن الله ربنا يرزق الجميع. وبكده عشان برضو ما اطولش عليكم، بكده نكون خلصنا درس النهارده. بس برضو ما تنساش تشترك في القناه لو انت لسه جديد في القناه. وبكده نكون خلصنا درس النهارده. كان معكم طاهر رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.